ها؟ ورمزي. ايش درنا؟ زنا بيبو يا رمزي؟ ايه. Obligé. نبيبو. OK. ايه. ايه. وحدة شو tricot ولا la chemise. ديني rouge. Rouge. رانا هنا مع ال Printemps، هاوليك ال centre commercial. كي وصلنا بكري، شحال ساعة وصلنا monsieur؟ Monsieur، شحال ساعة وصلنا؟ قبلي خدام. سلام حبيباتي، سلام عميراتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ومهنين وبصحه جيدة. حبيبه قلبي، يعني وليت لكم بفيديو، على بالي يعني طولت عليكم هاد الخطرة، بصح راني وليت لكم بفيديو، يعني فيديو ماشي كيما العوايد. هاد الفيديو راح نديكم تحوسوا معايا، راح تحوس انا وولادي والعائلة ديالي، راح نديكم معايا تحوسوا معايا وتكتشفوا هكذا، تكتشفوا معايا واش اكتشفت انايا. Alors حبيبات قلبي، نقول لكم كامل قبل ما بداو في الفيديو ما تنسونيش ب les j'aime، التعليق المشجع، وتاني هذاك le partage تانيت مع العائلة، مع الاحباب، مع الاصدقاء، مع كامل اللي تعرفوهم. يعني essayez le maximum باش يعني تبارطاجيو القناة باش هكذا تكبر اللمة ديالنا، لانه صراحة في هذا رمضان يعني التفاعل قليل قليل بالبزاف. Alors شجعوني هكذا شوية. كما على بالكم يعني الفيديو باش نصور لكم فيديو وندير لكم المونتاج ماشي حاجة سهلة. Alors حبيبه قلبي، هنا كان نهار الاثنين، كنا رحنا هكذا، رحنا هنا كنا في l'autoroute، رحنا باش نقضيو حوايج العيد. صراحة حبيبه قلبي، انا هاد السنة سنيت على le monsieur، قلت له انا ماشي ما نشريش انا حوايج تاع هنا في بجاية، حبيت نروح soit للجزائر soit المهم نخرج من بجاية، لانه de un ما عندناش le choix، de deux الا لقيتو هكذا حاجة vraiment غالية بالبزاف. Alors كيما قلت لكم حبيباتي، يعني ما كانش le choix، même نلقاو حاجة غالية و la qualité يعني ما تسواش هذاك le prix. Alors حبيبه قلبي، انا كيما قلت لكم سينيت على j'ai imposé على le monsieur، قلت له انا ما نشريش. شوفوا يعني d'habitude ملي بدا رمضان نروح ندور ندير دوره هكذا في الحوانت، ويعني صراحة هاد السنة ما درتش، وحتى هو يعني كان remarqua بلي يعني ما درتش اي يعني ما درتش كامل l'effort نروح نحوس ولا نشوف واش كاين ولا واش ما كاش. حتى صمنا خلاص 15 يوم، قال لي انت ما تشريش حوايج العيد لولادك؟ قلت له انا قلت لك ما نشريش منا، حبيت تشري منا بجاية روح انت. اي والله. Alors j'avais décidé، قلت له soit نروحو الاخر، soit نروحو للجزائر، soit نروحو للبويره. المهم انا كنت حابة نروح ل centre commercial Le Printemps. Alors حبيبه قلبي، كيما كان الحال، قال لي يلاه نروحو، مالا نروحو نشوفو. قال لي نروحو نسبقو من البويره الا ما لقيتش هكذا حاجة، لانه يعني الناس كاملة راهي تشري راهي تقضي. Alors قال لي لا لقينا حاجة يعني فرق الحوانت فارغين وكامل، قال لي نروحو directement للجزائر، نقدمو للجزائر. قال لي الا لقينا donc يعني نحبسو لتم في البويره صراحة. بيبا عندنا نروح. Printemps. اغيس كيتشي. Printemps. واش تعرف تدنا؟ القش. نقشي واش؟ العيد مزيان. هذا مزيان غمزي. ها؟ وغمزي. ايش درنا؟ زنا بيبو يا غمزي؟ ايه. Obligé. نا بيبو. بيبو. Obligé؟ ايه obligé. Obligé. داش تاع بونطالون؟ OK. ايه. ايه. وحده شو تريكو ولا la chemise؟ انا c'est ال short. La chemise. نيك بابا كي ال short. La chemise avec la couleur. راه ديني rouge. Rouge؟ Noir. Noir ماشي rouge؟ Noir. لا تبدلت يا همه. وعمامك اللي بدلا وعمامك. لك حبيبه قلبي، رانا هنا مع ال Printemps، هاوليك ال centre commercial. كي وصلنا بكري، شحال ساعة وصلنا monsieur؟ Monsieur، شحال ساعة وصلنا؟ قبلي خدام. قالكم وصلنا قبل الخدامين. والله يا حبيبات قلبي تجينا شوية بكري. كيما سمعتوا حبيبه قلبي، قال لكم le monsieur جينا قبل خدامين. So شوفوا، صراحة رحنا شوية بكري، رحنا مع الفجر، مع اذان الفجر، صلى يعني بعد صلاة الفجر رحنا directement. كيما على بالكم دوكا مع l'autoroute يعني درنا ساعة ونص. رحنا شو جوه 6، وصلنا على 7:30. 7:30 كنا قدام le centre commercial. كيما شفتوا الحالة كانت فارغه، غير حنا لقينا غير les agents sécurité كانوا غير يخزروا فينا. المهم حبيبه قلبي، يعني الواحد يروح شوية بكري كي يكون هكذا طريق طويل، يروح شوية بكري، يروح à l'aise، يروح بالعقل ويوصل، يستنى le centre ولا الحانوت ولا يحل ويروح يقضي بالعقل وتانيت، يعني بلا ما نروحوا بالجري. يعني صراحة الطريق كان هايل، la circulation ما كانش، franchement كاين يعني كان طريق vraiment هايل. ولكن يعني داك النهار بك كانت سخانه، la canicule، vraiment عيينا بالبزاف. هذا واش عيانا، sinon رمضان ولا غير الحمد لله ما دوخنا ما والو. Voilà، هنا كي وصلنا كيما راكم تشوفوا الاولاد كانوا يبوزيو، قال لي ماما لازم تديري فيديو. هما en vérité هما اللي كانوا حابين نديروا الفيديو. قال لي ماما لازم حبيبه قلبك لازم يشوفوا وين رحنا، واش وين رحنا نحوسوا، واش نشريو. قلت له يلا هماله. وهنا شوفوا بعد ما دخلنا يا حبيبه قلبي، واش نقول لكم، راسكم يحبس، que ce soit le choix، que ce soit la qualité، que ce soit les prix. يا حبيبه قلبي شوفوا كامل هادو les boîtes اللي راكم تشوفوا هنا في بجاية يخدموا 25000، 30000، تما واش يعني la moitié prix تاعنا هنا. يعني هنا رانا ندير لكم جولة هكذا خفيفة هكذا واش كاين كامل هنا. C'est le rayon تاع les boîtes، voilà، les boîtes en plastique كامل، يعني كل rayon واش كاين فيه. المهم هنا زعما c'est une place هكذا زعما supérette، بصح هذيك la supérette فيها كلش، فيها المواعن، فيها l'électroménager، فيها دوما البلاستيك، فيها الماكله، فيها côté fast-food، côté pâtisserie، côté boulangerie. المهم دوك تشوفوا كلش بعينيكم، كاين كل من كل فن كيما نقولوا، من كل بستان زهره، كلش واش تسحقوا كاين. حتى هذوك الزيت تاع طوموبيل كاين، العجب صراحه. هذوك les balais كاين العجب، tous les modèles، كلش كلش يا حبيبه قلبي. واش نقول لكم، قلت لكم انا حبس، واش كنت ندور بك ضغط ولا غير ضغط. Le monsieur كان غير يخزر، قال لي هاد العجب كاملة وهنا. شوفوا هنا قلت لكم هنا côté تاع spécial voiture، كاين هنا les palmes تاع البحر. شوفوا هنا الزيت تاع طوموبيل. المهم كاين كل حاجة. صراحة انا قلت له كان غير ديروا لنا واحد centre commercial هنا في بجاية كيما هذا، بصح ماشي centre commercial وما كي تروح تلقى les prix يضربوا للراس. هنا كاين les valises. شوفوا يعني شوفوا انا درت لكم اللي قدرت عليه لانه كان معمر. انا كنت نسي juste كيفاش نفيلمي لكم وين ما كانش الغاشي. هنا côté cosmétique، côté ravitaillement، كاين كلش. وصراحة les prix حبيبه قلبي، les prix انا حاجة كنت شريتها هنا ب22 الف، يعني ما نسيتيش les prix، les marques ولا تم، لقيتها غير ب14 الف يا حبيبه قلبي. كاين 17، كاين 14 الف. واش نقول لكم، يعني من 14 الف حتى 22 الف، يعني والله غير حاجة كبيره. Voilà، كيما دوكا الدهان، كيما واش نقول لكم، كيما السمن. صراحة يعني قلت لكم c'est moitié prix، c'est fois deux كيما le prix ديالنا. Voilà، donc هنا كاين كل. شوفوا هنا rayon تاع المسيد، les affaires. هنا كاين les affaires، كاين cosmétique، كاين les jouets، كاين تقاشر، كاين côté bébé، rayon bébé nouveau-né هكذا اللي فيه هذوك les bodys داخل، les tricots، هنا les jouets. على بالكم الاولاد راحوا directement ال rayon تاع الاخر، parce que هنا كي وصلنا قلت لكم جوه 7:30. كي سقسينا شحال ساعة يتحل على 9:30 في رمضان، يحلوا على 9:30. بصح واش نقول لكم، كي يحلوا على 9:30. تدخلوا تلقاو كل واحد في بلاصتو، les micros خلاص déjà شاعلين، la caisse خلاص راه بدات الخدمه. ماشي زعما تستنى كي يحلوا ال rideau تم اللي رايحين نديروا nettoyage ولا لا لا، ماشي كيما هنا. صراحة انا دوك بجاية نرميها. قلت لكم كي حلو دخلنا خلاص directement كلش en forme، ils étaient accueillants بلي استقبلونا bien بالضحكه وكامل. قلت لكم هنا كانت هذيك الحانوت ما كانش مازال ما كملوش، ما باش كانوا جابوا السلعة باش يديروا. المهم كانت مازال ما حلتش هذيك الحانوت تاع القش. قلت له نروحو نضربو دارا هنا في la supérette هذيك، كيما شفتوا فيها كلش، شفتوا هذاك الخبز هذاك. المهم راني ندير لكم le strict يعني اللي نقدر عليه. voilà هنا الحليب، يعني صراحة يكون عندكم large choix، عندهم كاين le choix حتى في la boisson، ولا غير كاين les marques ما كانش كامل هنا في بجاية، ما شفناهمش كامل هنا في بجاية. كاين des marques تاع صراحة حنا هادوك les marques toujours هادوك اللي يدورو يزيدو يرجعوا، بصح التم كاين. وهنا côté هكذا habillement زعما شوية هكذا les sous-vêtements كامل تاع hommes et femmes. voilà شوفوا هذه كانت تمسح. شوفوا هنا سقسيت وحده تم تخدم، قلت لها est-ce que chaque jour تمسحوا كامل هادو les produits؟ قالت لي oui madame، قالت لي كلش لازم يتمسح، قالت لي لازم باش نديروا la qualité، قالت لي باش الزبون ديالنا كي يجي يلقاهم ماشي كي واحد يروح يرفد حاجة يلقاها مغبره. قالت لي هكذا باش نعطيو يعني l'image le centre commercial ديالنا. صراحة نقولهم بارك الله فيكم، يعني un centre commercial اللي فيه كلش، اللي تدخل تجيب واش تحب واش تسحق كامل تجيبو من التم وتروح ترجع لدارك خيمة. ماشي تروح للحانوت هذا وما كانش، تروح بلاصة واحدة اخرى تدوخ تعيا وما تقدريش. هنا والله غير ما تعيا، وصراحة انا personnellement والله ما عييت، كاين كلش كلش كلش. voilà بعد ما خرجنا من التم directement هنا رحنا directement au fond باش نروحو نشوفو هذيك الحانوت est-ce que تحلت. finalement لقيناها محلولة، دخلنا وبدينا يعني شفنا الحوايج هكذا. شوفوا يعني راني نوريكم هكذا واش نقدر، كما قلت لكم كاين بزاف بزاف. voilà donc voilà هنا انا دخلنا دوك نشوفوا tellement c'était vaste، c'était grand، c'était bien organisé. شوفوا les pyjamas وحدهم، les tenues، les survêts وحدهم، les sous-vêtements وحدهم، تقاشر وحدهم. المهم هنا دورنا قعدنا غير ندورو ندورو. نشوفوا les serviettes غير ب 17000 تدي. en plus واش نقول لكم، واحد la qualité صراحة هنا في انا مازال نقول لكم هنا في بجاية اللي نروحو زعما نشريو حاجة غالية زعما في الحانوت يكون هكذا في حانوت هكذا زعما شيك وكامل، بصح la qualité ماشي كيما هنا. هنا في هذا الحانوت Le Printemps نقول لكم la qualité vraiment on dirait جو يعني من l'étranger. صراحة الحوايج تاع l'étranger صح، même si عندنا هنا la copie ديالهم ولا، بصح la qualité ما نكذبوش على رواحتنا، ما عندناش la qualité صراحه. بصح هنا والله العظيم la qualité. هذوك les chemises العزاز، شوفوا هذيك هذه la veste، خسارة خسارة ما لقيناش، ما لقينا ما يعني ما جايش بالاخر ب les pantalons. قال لي le monsieur لو كان جا ensemble لو كان دينا الاولاد. صراحة شوفوا les salopettes، كنت حابة نجيب les salopettes الاولاد للعيد les trois، يعني كي اريس كي رابح كي رمزي، بصح ما لقيتش les salopettes الكبار، لقيت غير رمزي، donc قلت ما نجيبش. جبت لهم finalement يعني des ensembles normal. voilà وهنا شوفوا كاين même les rayons تاع الرجال، شوفوا les pantalons تاع الرجال. bon اللي يحب يروح يشري نقول لكم هم soldés غير ب 120000. voilà or que كانوا 250 حبطوهم ل 120000 و qualité، يعني تلبسوهم bien qualité ماماي. voilà شوفوا هادو les t-shirts كامل، ما شفتش les prix exactement، mais واش نقول لكم والله غير باطل تديهم باطل. دوكا اللي فهمت وعلاه الناس كاين بزاف من الناس ما يقضيوش هنا من بجاية، يروحوا directement chaque 2 3 mois يروحوا يقضيو directement من تم. صراحة انا عجبني بالبزاف، وانا décidينا قال لي le monsieur خلاص ما نزيدوش كامل نقضيو منا، نروحو directement لتم ولا نقدمو للجزائر تاني. هذيك تاع الجزائر تاني تهايل، يعني c'est le même. voilà بكري كان غير في الجزائر، بصح دوكا راهم زادو حلو هنا في بويره. Alors يعني راني نمشي بكم، راني نوري لكم. شوفوا انا درت le maximum باش يعني ما نبينش الناس، ولكن يعني اللي بانوا هكذا بالظهر نقول لهم اسمحوا لي برك. يعني شوفوا même les couleurs، franchement top. وهنا خلاص جزنا la caisse باش نخلصوا الحوايج اللي شرينا. انا صراحة الحوايج اللي شريت كتر شريتهم لرمزي، لانه رمزي مسكين، نقول مسكين لانه يعني كاو كبر وما قعدلوش بزاف، يعني كلش ولا له صغير. Donc قلت له نروح نشري له، يعني بازيت عليه هو كتر. الاولاد جبت لهم غير les tenues تاع العيد، وبصح رمزي يعني جبت له كتر. Voilà، donc هكذا هذه هي الجولة ديالنا تاع نهار اليوم. نتمنى يعني حوستوا معايا، يعني صراحة انا يعني حوست bien، profitيت surtout كي شرينا الحوايج. هنا انا الاولاد كانوا حابين يشريو les jouets، وباباهم قال لهم ما نشريوش les jouets حتى نكملوا حوايج. وشوفوا هاد الصباط كانت تخرج مع la tenue ديالهم تاع العيد، ما ها شوفوا كيفاش دار il a fait la tête، ما كانش حاب كامل يدير يشريهم. إبا ما جبناش les صباط. شوفوا هذيك الصباط اللي شفتوهم دوكا غير ب120,000، واش 140,000 plutôt. واش نقول لكم يعني، واش نقول لكم يعني اللي راح ما يقولش نروح حتى البويره ويعني باش ما نلقاو والو، راكو رايحين تلقاو. الا ما لقيتوش خلاص تلقاو حاجة وزوج، تلقاو ما كانش كلش bien، كلش top، كلش qualité، كلش. وقلت كيما قلت لكم surtout les prix. Voilà، وهنا رانا خلاص في ال retour، يعني كملنا شغلنا à l'aise ورجعنا à l'aise، دخلنا الجوايه 3. Voilà، donc انا هذاك فتينا باش نخرجوا خلاص البويره. هذه نقول لكم كامل هذه هي جولة تاع ساره شانيل. هنا هادو هما يعني وين شرات اليوم ساره شانيل هاد السنة الحوايج تاع العيد. نقول لكم استناوني في فيديو اخر هكذا باش نشارك معكم المشتريات وشرينا، وتاني راح نشارك معكم كيما عادة والعوايد. Donc نقول لكم un j'aime، un commentaire et le partage s'il vous plaît. نقول لكم دمتم في رعاية الله، السلام.